أنا سماح زهران، أهلا بيكم في قناة اعرف أكلك واللي يهمك فيه. أهلا بيكم مرة تانية ونكمل كلامنا عن الرمان. الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن بذور وزيت الرمان، لكن في حاجة كمان بتصنع منه وهي دبس الرمان اللي بيعتبر الصورة المركزة للعصير، لكن مش مسكر، وبيتم تحضيره من غلي عصير الرمان لحد ما يبقى أسمك ولونه أغمق، وبيضاف لطهي الأكل أو السلطة. وهو من الأطعمة الغنية بالقيم الغذائية المختلفة، منها مجموعة فيتامين ب وفيتامين ج، وفوائده كتير هي تعزيز صحة الشعر والبشرة، تحسين عمليات الهضم، تحسين كفاءة الجهاز المناعي، خفض مستويات الكوليسترول، الوقاية من خطر السرطان. ودي طرق لبعض الأكلات بالرمان. تابعوني لآخر الحلقة، هعمل معاكم سلطة الرمان والجبنة الحلوم المشوية. يلا معايا على المطبخ نعمل سلطة الرمان والجبنة الحلوم المشوية.
بسم الله نبدأ. هتلاقوا المقادير كلها في صندوق الوصف. هنجيب بولة كبيرة، جرجير، خيار، كرنب، رمان، ونعمل الدريسنج بتاع السلطة. معلقة ملح، عصير ليمونة، معلقة خل، 2 معلقة دبس الرمان، معلقة عسل نحل، حوالي 2 معلقة كبيرة زيت زيتون، ونمزج الخليط كويس قوي. نضيف المكونات السلطة بتاعتنا ونخلط كل المكونات مع بعض. المكون الرئيسي للسلطة دي بيكون الجرجير والرمان، لكن انا ضفت الخيار والكرنب لاني بحب شكل الكرنب قوي ولونه بيدي شكل حلو قوي للسلطة بتاعتنا. ونغرف السلطة في طبق التقديم. كده السلطة جاهزة للجبنة. نقطع الجبنة شرايح سميكة ونشوي الجبنة زي ما نحب. انا هنا بحب اشويها في جهاز الوافل عشان بتدي شكل كده مميز للجبنة، لكن زي ما تحبوا ممكن شواية كهرباء، على البوتاجاز، في الفرن. كده خلصت الجبنة بتاعتنا ونبتدي نضيفها للسلطة. السلطة دي من السلطات الحلوة قوي مع المشويات. خلصت السلطة بتاعتنا. صحة وهنا. ولو عجبكم فيديو النهاردة ما تنسوش